السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصفتنا النهاردة وصفة جميلة جدا وجديدة من وصفات جدتي. هنجيب البطاطا الحلوة ونسلقها في مية فيها معلقة عسل أبيض أو سكر، وبعد ما تتسلق هنهرسها ونحطها في العجانة أو بإيدينا براحتنا خالص، مع السكر البودر مع الدقيق مع الزبدة أو الزيت براحتك. هنعمل مع بعض عجينة حلوة ما تلزقش في الإيد وطرية. بعدها هريحها شوية بس على هيئة كرات صغيرة محطوطة على صينية مرشوشة دقيق، ربع تلت ساعة، وابدأي افردي كورة كورة منهم بالنشابة أو المردانة أو الشوبك أو بإيدك حتى، وتحطيها على طاسة الكريب. لازم تبقى الفطيرة رفيعة خالص، الرقاق رفيع، دقيقة هنا ودقيقة هنا أو أقل كمان. وعلى فكرة في حاجة صغيرة جدا لازم تعمليها، أول ما تحطيها بتلسعيها بس وتقومي بسرعة قلبها على الوش التاني، وبعدين ترجعي تقلبيها على الوش التاني، هيطلعوا مورق وجميل. وبالهنا والشفا أحلى رقاق بطاطا. ممكن تقدمي معاه عسل أبيض أو مربى أو قشطة أو سادة، وده اللي أنا بحبه.